السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع شي صهد؟ كي داير عندكم الجو؟ كلشي بخير؟ الناس تاع مراكش فين غاديين مع الحراره؟ الناس تاع اكادير مبردين شي شويه. المدن المغربية كلهم بخير واجواءكم مزيان. المهم، اليوم بنتي وصلتها واحد la commande كدير هادشي تاع Oriflame، وقلت ليها علاش لا ما نشاركوها معكم، وحتى اللي ما مشارك في هاد سميتو ديال Oriflame نزعموه شوية ويشارك، حيت هو في الصراحة فيه ما يدار. تيبغي شوية الصبر ولكن فيه ما يدار ان شاء الله. هادي هي la commande اللي وصلتها، هي هادي. دابا ما عرفتش انا، المهم هي تهضر لكم على حيت انا ما تنفهم فيه حتى شي حاجه. المهم دابا تقول لكم شنو كاين. المهم هذه la commande اللي وصلتها اليوم، هادي وقيله هنايا هادي تبعتها كلها، هادي وقيله باقي ما تبعتش، والله ما عرفت. المهم هي تقدر تقول لكم شنو كاين وتهضر لكم عليه شويه، حيت انا ما بيني وبينه غير الخير والاحسان. هاد الشيء بيني وبينه غير الخير والاحسان الصراحه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هادي هي la commande هادي هي اللي بقات عندك ياك؟ هادي ما تبع فيها والو؟ مازال ما عرفتش كاين اش ما كاين. المهم هاد الشامبون بعدا انا خديته عندها، زوين. خديته المرة الاولى وخديته المرة الثانيه، الصراحة زوين، خداوه الناس بزاف هذا، خصوصا الشهر فاش تيكون فيه داك ال promotion ديال 50 درهم الواحد، حيت بعد الخطرات تيدير 100 درهم الواحد ياك؟ ها. توصلت اكثر. اه، ولكن زوين. واد هذا زوين ديال العسل. المهم هذه هي la commande هذه اللي بقات عند بنتي، ما عرفت تبع فيها شي حاجة ولا لا. المهم هذا الشامبان زوين ديال العسل، هذا حنا خديناه زوين، جربناه. هادو وقيلا هما اللي مبيوعين، هادو تباعو. هذا غزال، هذا كنصحكم به الا لقيتو كاع شي حد حداكم تيدير Oriflame ولا شي حاجه، زوين. يصيفطوا ليا. ولا بنتي الا بغيتو تجيبو تصيفطوا لكم. هذا زوين كيبيض، بنتي مشاركة معنا، هذا كيبيض السنان. هذا تا هو زوين، هذا كاع لا سكتي يا صاحبتي. حيد هذيك اللعبه، حيدها. هذا انا كنستعمل هذه ديالو كاملها، الصابونه ديالها، هذا الغاسو تاع le gel crème، هذا زوين. هذاك تا هو، هذا تا هو غادي تلا كادير. هذا la commande غادي لا كادير فيه حتى الشامبان. كاين الشامبان وكاين هذا زيت تاع الكوك، وهذا خداو فيه جوج، خداو جوج من هاد Colgate هذا، ولكن هذا زوين صراحه. هذا غادي لا غادي ان شاء الله باذن الله تعالى. صافي، وهذا وشنو اخر؟ هادو تا هما زوينين، زوين على هادشي قولي. المهم فين خليناها؟ خليناها في هاد déodorant تاع الرجال. يلا. هذا سير. déodorant ديال الرجال. ما كيخليش داك العرق وسميتو يكون في تحت الباط. الشامبان دوينا عليه هذا. هذا هو ديال الرجال، فيه ثلاثة فوائد، منه شامبوان، منه تقدر تغسلي به شعرك، دير به gel douche، تقدر دير به تغسلي به وجهك. مزيان، ثلاثة في واحد. شفتو 24 ساعة. اش هاد العجب؟ هذا تيدار الحنك، منه fard à joues، منه كيدار عكر في الفم. الله اكبر، هذا ديال شي client هذا عندك؟ هذا هو هذا الريحة. هادي éclat فيها الريحة ديال الخوخ، المهم. ديال الصيف. كاين هادي تا هي ريحة. هادي البيع بقيت نعقل. كاينة هادي ريحة تا هي ديفي. هادي عندي بحالها، دابا نوريها لكم بلاتي، حيت في السودان نوريها لكم. شفتوا هادشي انا قلبت نكملها مازال دوزت 3 شهور، ولكن ريحتها زوينة. هي هادي هي سيري شنو هذاك؟ هذا قلم تيدار، هذا فيه كيدار فوق العينين. حضري ضبط يديك. ديال من هذا مبيع؟ لا. وفيه بحال شكل قلم ايلاينر. كاين الماسكارا. الماسكارا زوينة، حطي يديك شوية. الماسكارا خديناهم حنا ياك؟ كاين هاد العكر احمر. هاد العكر ديال المناسبات، هذا ديال الاعراس وديال تلبسي شي تكشيطه. الناس كيديروها فيهم هاد العادة ديالها. حنا كنهضروا على الشرفات بحالنا. دابا ملي تماكي وتقادي وتلبسي شي تكشيطه وديري تيجي زوين. لكن راه حمر، شفتو كي داير؟ يعني هذا ما عرفتش انا، ما تيجينيش. دوي على راسك. البنات صغار ياخذوا راحتهم. كاين هاد الكريم تاع الجسم ميكاندان، ريحته زوينه، فن. هذا راه كبير هذا، ها انتم شفتوا على حساب يدي. كاين هاد déodorant ديال البنات. كاين هاد déodorant قالت لكم تاع البنات. وكاين هاد. شنو هذا؟ كاين اللي كيديروا ايلاينر، كاين اللي كيديروا. مسدود ياك؟ محلول محلول. مسدود. محلول ها. صافي راه حليتي. لا، زعما واش فيه البلاستيك، بغيت نقول لك. ايه، المهم هي هاد la commande اللي خدات، اللي جابت اليوم. اش جبتي اليوم؟ جابت هذا واقيلا، وهذا، وهذا الريحه، وهادو. وربحات ما عرفت شي حاجه، ربحات الفرفاره. دابا هي كيفاش كتربحوا زعما الناس اللي بغاو يدخلوا لهذا الشيء؟ اشنو المميزات اللي فيه؟ كيخصك تجمعي النقاط. اييه، حيت واحد الخطرة ربحات مقرش تاع الضو، ياك؟ آه. اييه. كتجمعي النقاط على حساب la commande اللي عندك، خاصك تجمعي النقاط. كل ما جمعتي النقاط كل ما كتربحي الكادوات. وكاين مرات كيكون برومو في شي حوايج، من غير البرومو اللي تيكون اصلا في الكتالوج، تيكون عندك انت بحال مثلا انت مسجله، كينقصوا لك باقي ديك 23%، تنقصوا لك برمات، تنقصوا لك عليها 15%، 30% على 23% اصلا اللي ناقصين. المهم هاد سميتو، دابا شحال جمعتي في النقطة تربحتي؟ كل ما جمعتي النقاط كتسجلتي الناس اكثر كتخلص. المهم دابا هاد الخطرة ربحات فرفاره، واحد الخطرة ربحتي مقرش تاع الضو، واحد الخطرة ربحتي la trousse، ما عرفتش داكشي، ياك؟ لا. وهاد الخطرة ربحات الفرفاره تاعت الفرفاره، شنو نقول لكم، الفرفاره تاع الضو، الفرفاره. المهم جا هاد ال commande ديالها جات اليوم شداتها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم اللي كان مهتم ولا اللي بغى يتقيد يقدر تحطي ليه نمرتو ويتواصل معاك وتقيديه، ياك؟ دابا تقيد، يصيفط لك، يخلي لك message، ندخل نصيفط لها انا. صافي، تخليوها في message في الكومونتيرات وهي تقد. ولا نحط لهم الانستغرام ديالي ويدخلوا لعندي، واللي بغى يتسجل نسجلو، اللي بغى يشري شي حاجة يشريها. صافي، الله يسخر. المهم هنا كيسالي فيديو، المهم فيديو خفيف ظريف، طلينا عليكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. في مراكش راه غادي نديري لكم الدار، الضربة بدار. دابا عندي واحد السيدة راه جاية la commande ديالها، فين القلم اللي جاي؟ داك القلم وقيله لا. لا، كاين بزاف. يلا، المهم هنا كيسالي الفيديو ديالنا حتى الفيديو المقبل ان شاء الله، والله يوفق كاع اللي كيدير شي حاجه، الله يوفقه والله يسر الجميع والله يسهل على الجميع.